مرحبا بكم في التوتوريال السابع من الدورة التدريبية Développement d'une application web avec le framework Django. في هذا التوتوريال هذا غادي نشوفوا كيفاش نستعملوا لي كلاس باجيناتور و باج باش نفرقوا لي دوني نتاعنا للعديد من الصفحات. إذا تبعتوا معايا حتى الأخير غادي توصلوا لهذه النتيجة. في البلوغ نتاعنا إذا مشيتوا للبورتفوليو غادي تلقاو باللي لي بروجي ولاو في صفحات. فوالا، وغادي نديرو نفس الشيء للباج نتاعنا تيم، وغادي نزيدو ايضا لاباج فوروم لا بار دو نافيغاسيون اللي حتى هي غادي نديرو ليها لا باجيناسيون. بالنسبه للفوروم غادي يكون فيها مقالات مثلا على اخر الاخبار في مجال التكنولوجيا، وكما كتعرفوا المقالات غادي نزيدوهم من لا باج دادمينستراسيون. اذا غادي نديرو موديل جديد اللي غادي نسميوه بوست، و لي زاتريبي نتاعو غادي يكونوا par exemple le titre, l'image, le contenu, l'auteur نتاع البوست و la date de publication. فوالا، نبداو. اول حاجه نديروها كيف ما ديما نمشيو الريبرتوار نتاع البروجي ونأكتيفيو l'environnement virtuel بلا commande source myenv bin activate. Ensuite, lancer serveur local ونمشيو للنافيغاتور باللوكال هوست ونشوفو النتيجة. فوالا، هنا كنا وصلنا في التوتوريال السادس. مزيان، إذا كنتو تبعتو التوتوريال 6 وصلتو لهاد النتيجة تقدروا تكملوا الديفلوبمون تاع البروجي نتاعكم. سينو غادي تلقاو لو لين ديال ديبو جيت هاب نتاع هاد الدورة التدريبية في لا ديسكريبسيون. يمكن ليكم تحطوا عندكم باستعمال لا كوموند جيت كلون وتمشيو الريبرتوار توتو 6 وتكملوا ديفلوبمون نتاعو. كما قلت لكم في البداية لا سيكسيون بورتفوليو و تيم نتاع البلوغ نتاعنا غادي نرجعوهم سو فورم ديال صفحات، يعني لي بروجي نتاعنا غادي نديروهم في صفحات. فوالا، نبداو الديفلوبمون. غادي نفتحو الريبرتوار نتاع البروجي في لي دي او. في هاد التوتوريال غادي نستعمل سابليمتكس ونمشيو للفيشي views.py. اذا تبعتو توتوريال 6 كنت استعملت لي فيو جينيريك، وكما قلت لكم اون في جينيريك يكون فيها كاع لي فونكسيوناليتي اللي نحتاجو ليهم، وبطبيعة الحال فيهم لا فونكسيوناليتي نتاع لا باجيناسيون. اذا باش نديرو بليزيور باج في الفيو نتاعنا ما علينا غير نزيدو هاد لاتريبي باجينيت باي وكنعطيوه لو نومبر دوبجي اللي باغي نديرو في كل صفحة. فوالا، سيتو. شنو خصنا نديرو دابا؟ غادي نمشيو للتومبليت اللي كتخدم عليها الفيو نتاعنا. بالنسبة للبورتفوليو هي project underscore list.html. وغادي نزيدو تحت لافيشاج نتاع لي بروجي الارقام نتاع الصفحات ولي زيبيغليان نتاعهم. فوالا، من بعد and for نزيدو هاد الكود HTML. هنا نبغيكم تركزوا معايا خصوصا على لو لونغاج دو تومبليت ماشي على الكود HTML، حيت بالنسبه لهاد الدوره التدريبيه راحنا كنعتبروا راسنا دي ديفلوبور باك اند ماشي فرونت اند. شنو كيدير هاد الكود HTML؟ شنو كيدير هاد الكود هذا؟ كنبداو بواحد الكونديسيون if على واحد الفاريابل سميتو is paginated، كنتاكدوا باللي الكونتكست اوبجيكت نتاعنا فيها لا فونكسيوناليتي دو باجيناسيون، سيتادير هنايا لا بوكل فور غادي تكون على
الكونتكست اوبجيكت ديال شاك باج. اوكي. ensuite كنديرو اون كونديسيون if على باج اوبج اللي هو ان اوبجي نتاع لا كلاس باج. كنستعملو لا ميثود has previews، يعني كنقولوا له واش هاد الكونتكست اوبجيكت ولا هاد لا باج عندها باج قبل منها. سي وي شنو غادي نديرو؟ كنافيشيو فيرست باش منين نضغطو عليها نمشيو ليبيرليان نتاع الصفحه الاولى، وكنافيشيو بريفيوز باش نمشيو للصفحه اللي قبل. اونسويت كنافيشيو باج رقم الصفحه الحاليه من عدد الصفحات الاجمالي. اونسويت كنشوفو واش الصفحه الحاليه عندها صفحه من بعد منها. سي وي كنافيشيو نيكست باش نمشيو للصفحه المواليه، وكنافيشيو لاست باش نمشيو للصفحه الاخيره. كتلاحظوا باللي استعملنا دي فاريابل دي زوبجي اي دي ميثود دوبجي اللي تجينيراو اوتوماتيكمون بلا فيو جينيريك نتاعنا. اذا لا فيو جينيريك كتسهل علينا الخدمه. فوالا نمشيو دابا للنافيغاتور ونأكتواليزيو لاباج نتاعنا. كتلاحظوا هنايا لافيشاج ديال الصفحه 1 من 2، لافيشاج نتاع نيكست و لاست. فوالا الا كليكينا على نيكست غادي نمشيو للصفحه 2 وكيتافيشي لنا الصفحه 2 من 2 و فيرست و بريفيوز. فوالا لو ليان و بيان ليبر ليان تاع الصفحه 2. فوالا نمشيو لاباج دادمينستراسيون باليوزر نيم، نمشيو للبروجيكت ونزيدو واحد البروجي نسميه بروجيكت سيس بار اكزومبل. نديرو له ليماج كاتيجوري سي اس اس كليون امازون. فوالا نمشي لاباج ونأكتواليزي. فوالا كتلاحظوا دابا عندنا باج 1 من 3. كتلاحظوا هنايا نيكست لاست بريفيوز فيرست باج 2 من 3. فوالا لاباج الاخرى لاباج الاولى انسي دو سويت. فوالا سي تري سامبل. شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير لاباج تيم نفس الشيء، ناجوتيو لها لا فونكسيوناليتي دو باجيناسيون. غادي نمشي للفيشي views.py وغادي ناجوتي لاتريبي paginated by. هنا غادي ندير 1. فوالا سي تري سامبل. اونسويت غادي نمشي للتومبليت نتاع الفيو نتاعنا، التومبليت اللي كتخدم عليها الفيو نتاعنا اللي سميتها theme.html، وغادي ناجوتي الكود HTML باش نافيشيو لي نيميرو دي باج و لي زيبرليان نتاعهم. فوالا غادي ناخد الكود HTML من الفيشي بروجيكت list.html وغادي نديرو هنايا. فوالا فوالا نمشي نافيغاتور ناكتواليزي لا باج. فوالا كتلاحظوا هنايا باج 1 من 2 نيكست لاست. فوالا باج 2 من 2 فيرست بريفيوز. فوالا سي تري سامبل تري رابيد. شنو غادي نديرو دابا؟ الا لاحظتوا هنايا
استعملنا لو ميم كود HTML نتاع لا باجيناسيون بالنسبة للتومبليت تيم والتومبليت بروجيكت ليست. شنو غادي ندير دابا؟ غادي ناخد هاد البروغرام هذا بيان هاد الكود HTML وغادي نمشي الريبرتوار بلوجز وغادي ناجوتي واحد الفيشي جديد ونحط فيه هاد الكود HTML نتاع لا باجيناسيون وغادي نسميه pagination.html. فوالا. ensuite نرجع للتومبليت نتاعي بروجيكت ليست نمسح منها هاد الكود HTML. فوالا. وشنو غادي ندير من بعد؟ غادي نستعمل هاد لا باليز دو تومبليت انكلود تومبليت نتاعنا blogs/pagination.html سيتادير كنزيد الكود HTML نتاع لا باجيناسيون اللي كاين في pagination.html للتومبليت نتاعي. فوالا. وغادي ندير نفس الشيء للتومبليت team.html. فوالا include blogs pagination.html. دونك كتلاحظوا هنايا باللي اوبتيميزينا الكود HTML نتاعنا باستعمال هاد لا باليز include. رجعوا النافيغاتور ناكتواليزي ونلاحظوا فوالا عندنا الميم ريزولتا ولكن بكود HTML اوبتيميزي. غادي نمشي لهنا وغادي نحايد من هاد التومبليت تيم هاد ليلين هادو. فوالا ما عندنا ما نديرو بيهم. فوالا نمشي ناكتواليزي لاباج. فوالا. فوالا. فوالا الى لاحظتوا هنايا بالنسبه للتيم وبورتفوليو استعملنا لي فيو جينيريك. لاحظتوا بان لي فيو جينيريك كيسهلوا علينا الخدمه. دابا غادي نشوفوا كيفاش نستعملوا لا فونكسيوناليتي ديال الباجيناسيون في شي فيو اللي كنكونوا درناها باستعمال لي فونكسيون ديف. باغ اكزومبل ديف سيرفيس. وباش غادي نشوفوا هادشي غادي ناجوتيو لا بار دو نافيغاسيون واحد لا فونكسيوناليتي اللي نسميوها فوروم. فوالا نمشيو الفيشي base.html وناجوتيو في لا باج دو نافيغاسيون او بيان في لا بار دو نافيغاسيون واحد لا فونكسيوناليتي جديده اللي نسميوها فوروم. كما قلت لكم في الاول فوروم غادي يكون فيها مقالات باغ اكزومبل كيهضروا على اخر الاخبار في التكنولوجيا جوست باغ اكزومبل. فوالا نمشيو نافيغاتور. فوالا فوروم صافيش. شنو خصنا دابا؟ غادي خصنا ان موديل لي بوست نتاعنا. دونك غادي نمشيو للفيشي models.py وناجوتيو كلاس جديده اللي غادي نسميوها بوست. ولي زاتريبي ديال بوست غادي يكون تايتل لو تيتر ديال البوست نتاعنا لو تيتر ديال المقاله اللي غادي يكون دو تيب شار فايل. لا لارجور ماكسيمال هنا نعطيوه 100. اونسويت غادي يكون عند البوست واحد ليماج
ensuite البوست نتاعنا غادي تكون عنده ريزومي والكونتوني نتاع البوست. ensuite غادي يكون عنده l'attribut auteur دونك اللي غادي يكون sous forme de clé étranger من الموديل user. ensuite واحد l'attribut اللي نسميوه publish اللي غادي يكون la date de publication. par défaut la valeur غادي تكون time zone now التاريخ الحالي. وغادي ناجوتيو ليه واحد l'attribut اللي غادي نسميوه slog. هاد slog غادي تشوفوا كيفاش غادي يمكننا باش نجينيريو واحد اللين ولا ان ايبر لين للبوست نتاعنا اللي يكون اونيك. دونك slog كنستعملوه في لي زيبر لين. غادي نزيدو ليه واحد الفاريابل اللي نسميوه status chooses اللي غيكون فيه سوا درافت سوا published سوا راه publié سوا راه في البرويون. ensuite غادي نزيدو l'attribut status اللي غادي يكون sous forme de char file اللي لي شوا نتاعنا غادي يكونوا من ديكسيونير status chooses وغادي تكون لا فالور بار ديفو ديالو هي درافت يعني راه في البرويون مازال ما تبيبليا مازال غادي تشوفوا هادشي في لا باج دادمينستراسيون. بيان سور غادي نزيدو لا فونكسيون str وهنا كنجيو ونديرو لامبورطاسيون لي موديل يوزر وكنديرو امبورطاسيون لتايم زون. فوالا الموديل نتاعنا بوست. شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نمشيو للفيشي admin.py باش ناجوتيو الموديل نتاعنا بوست في لاباج دادمينستراسيون. ولكن هاد المره ما غاديش نستعمل admin.site.register team ولكن غادي نستعمل اون كلاس. شنو هي هاد الكلاس؟ هاد الكلاس هي post admin كي ايغيت من admin.model admin. هنا شنو كنديرو؟ هنا اوليو باش ناجوتيو بوست لاباج دادمينستراسيون بلي فالور بار ديفو هنا كنشونجيو في الكومبورطمون. شنو كنقولوا له هنايا؟ كنقولوا له افيشي ليا لي بوست ولكن بهاد ليست ديسبلاي بهاد لي زاتريبي. كنقولوا افيشي ليا en même temps le titre, l'auteur, la date de publication و statut نتاع البوست نتاعي. فوالا هنا طريقة ثانية باش ناجوتيو لي موديل للباج دادمينستراسيون. نرجعو للتيرمينال. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نلونسيو الكوموند manage.py make migrations. فوالا باش نكريو الموديل بوست. ensuite manage.py migrate باش نكريو اون طابل في لا باز دو دوني الموديل بوست. ensuite نلونسيو سيرفور لوكال ونمشيو لا باج دادمينستراسيون. فوالا اكتواليزي. فوالا كتلاحظوا بلي بوست اجوتات في لا باج دادمينستراسيون. دابا هنايا نقدروا اجوتيو دي بوست. فوالا لو تيتر l'image, résumé, contenu. Voilà, l'auteur هنايا عندي OPSA, اليوزر نيم نتاعي. هنا نقدروا ناجوتيو دي زوتور, username, password, ainsi de suite. Voilà, la date de publication, c'est la date d'aujourd'hui, كتاجوتا par défaut. هنا slog, مازال غادي نوريكم كيفاش نعمروا هاد slog. statut soit draft soit published, soit publié soit راه في البرويون. فوالا ماتنو غادي نوريكم slog كيفاش غادي ناجوتيوها. غادي نرجعو لا كلاس بوست ادمين تاعنا وغادي ناجوتيو ليه واحد لاتريبي اللي عندي نسميو pre populated files يعني بري رومبلي.
ان شون بري رومبلي. شنو كنقولوا له هنايا؟ كنقولوا له عمر ليا لو شون سلوغ تايتل. اوكي، غادي نرجعوا لاباج دادمينستراسيون غادي تفهموا. فوالا، اكتواليزيو لاباج. فوالا، عندنا التيتر هو فيرست بوست، والسلوغ تعمر ابارتير من تيتر فيرست تيغي بوست، الى زدنا واحد تيغي ان. فوالا، هنا هاد الطريقه كتمكننا باش يكون عندنا سلوغ اونيك لشاك بوست. فوالا، سيف. لا، كتلاحظوا هنايا لافيشاج ديال لي بوست في لاباج دادمينستراسيون بالتيتر بلوتور بلا دات دو بوبليكاسيون وبالستاتيو نتاع البوست، ماشي بحال بروجيكتس. فوالا، بروجيكتس كيتافيشا لنا غير لو نون نتاع البروجي. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو نفس الشيء البروجيكت. غادي نكرييو واحد الكلاس اللي سميتو بروجيكت ادمين. فوالا، نمسحو من هنايا هادي. فوالا، الديكوراتور نتاعنا هو بروجيكت باش نشونجيو في الكومبورتمون نتاع لا كلاس. لا كلاس نتاعنا غيكون هو بروجيكت ادمين. هنا غادي نقولوا ليه افيشي لنا لي بروجي بلو نون نتاعهم بالكاتيجوري نتاع البروجي وبالكليون نتاع البروجي. فوالا، نرجعوا لاباج دادمينستراسيون، اكتواليزيو لاباج. فوالا، كتلاحظوا هنايا بور شاك بروجي لو نون لو كاتيجوري والكليون. دونك سي تري براتيك. فوالا، شنو خصنا دابا؟ كما كتعرفوا خصنا نكريو اون فيو الفوروم نتاعنا. شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لفيشي views.py وغادي نكريو اون فيو الفوروم نتاعنا سو فورم دو فونكسيون. فوالا، شنو كدير هاد الفيو هادي؟ كتاخد لينا كاع لي زوبجي من الموديل بوست اللي يكونوا بوبليي اللي عندهم ستاتيو بابليشد. فوالا، هنا كنوريكم الاستعمال ديال لا فونكسيون ou bien la méthode filtre. فوالا، وهاد الفونكسيون شنو كترجع لينا؟ كترجع لنا اون روكيت للتومبليت. شنو غادي نسميوها؟ غادي نسميوها بوست ليست، لا ليست دي بوست بان اش تي ام ال. والكونتكست اوبجيكت اللي غادي تخدم عليه التومبليت نتاعنا هو بوست. فوالا، شنو خصنا دابا؟ خصنا نزيدو تومبليت بوست ليست. دونك غادي نمشيو للريبرتوار بلوغز وغادي ناجوتيو بوست ليست. فوالا، اللي غادي يكون الكونتوني نتاعها وبيان الكود اش تي ام ال نتاعها بحال بروجيكت ليست. دونك غادي نديرو نيو فايل اللي غادي نسميوه post list.html. فوالا، والكود html نتاعو غادي يكون بحال project list. فوالا، فوالا هنا فوروم. هنايا بور الكونتكست اوبجيكت نتاعنا هو posts avec s à la fin. Donc for post in posts شنو غادي نديرو؟
l'image, le titre نتاع البوست par exemple, والريزومي ou bien l'auteur نتاع البوست. فوالا هنا غادي نحيدو الباجيناسيون حتى من بعد وغادي نشوفو كيفاش ناجيتيو لا باجيناسيون. فوالا هنا غادي نديرو فوروم شنو غادي نديرو دابا نمشيو لفيشي urls بوان باي وناجوتيو اليورل نتاع لاباج فوروم نتاعنا. فوالا لو لين غادي يكون فيه بوست، الفيو نتاعنا هي فوروم نسميوها بوست ليست. فوالا فوالا نمشيو نشوفو واش عندنا شي بروبليم ولا. هنا عندنا بروبليم ليسباس. فوالا نرجعو للفيشي views.py. فوالا هنا نمسحو هاد ليسباس. فوالا بيتون بحال سي بلس بلس سي بلس بلس كيكون عندنا دي بروبليم في البوان فيرغول هنا في ليسباس. فوالا مازال عندنا بروبليم. هنا بلوتو بوان اش تي ام ال. هنايا نمسحو هادو باش يكون عندنا سو فورم دو تابولاسيون. فوالا نيفيتيو هاد لي بروبليم هادو ديسباس. فوالا نرجعو. فوالا سا مارش. شنو خصنا دابا؟ غادي نرجعو للتومبليت باز بوان اش تي ام ال ونزيدو لو لين فير لاباج نتاعنا. فوالا اليورال نتاع لاباج نتاعنا اللي سميتو بوست ليست. نمشيو للنافيغاتور ناكتواليزيو لاباج. فوالا هنا كيعطينا ايرور post is not defined. نرجعو للفيشي views.py. فوالا هنا نديرو import post. راه نسينا ما امبورتيناش الموديل post. actualiser la page. فوالا هنا كيقولك هاد التومبليت ما كايناش. فوالا هنا سي بلوتو post list.html. التومبليت نتاعنا سميتها post list.html. فوالا actualiser la page. نكليكيو على فوروم. فوالا كتلاحظوا هنايا لافيشاج نتاع البوست الاول. فوالا كليكيو على فيرست بوست ما كاين والو حيت مازال ما اجوتينا لو لين ابسولو في الموديل. فوالا نرجعو للفيشي فوالا نرجعو للفيشي postlist.html ونديرو واحد شويه ديال لي موديفيكاسيون في الكود html باش نبدلو واحد شويه لافيشاج نتاع لي بوست نتاعنا.
فوالا فوالا هنا بليتو نديرو read more وهنايا نديرو post بوان ريزومي. فوالا نرجعو ناكتواليزيو لاباج نتاعنا. فوالا first post ici. فوالا هنا نحيدو هاد لو لين ابسولي نحيدوه. فوالا actualiser. فوالا غادي نخليوها بحال هكذا. فوالا لو تيتر ريزومي read more باش نمشيو فير لاباج بيرسوناليزي نتاع البوست نتاعنا. فوالا نخليوها هكذا. نرجعو للفيشي models.py ونزيدو لا فونكسيون get obsolete url لو لين ابسولي نتاع البوست نتاعنا. هاد الفونكسيون غادي ترجع لينا الفي بوست ديتاي بهاد لا ليست دي زارغيمون. غادي يكون عندنا ناخدو slog ناخدو publish.years l'année de publication ونزيدو comme argument le mois et le jour de publication de l'article ou bien du post. Voilà. فوالا نرجعو للفيشي views.py ونزيدو الفيو جديده اللي غادي يكون فيها لو ديتاي على البوست نتاعنا. دونك غادي نديرو اون فونكسيون نسميوها post detail وغادي نستعملو لا فونكسيون get object or باش نقلبو وسط لي موديل نتاعنا على البوست اللي عنده هاد السلوغ وعنده هاد لاني دو بوبليكاسيون لو موا دو بوبليكاسيون و لو جور دو بوبليكاسيون. فوالا دونك لي زارغيومون اللي غادي تاخد البوست ديتاي نتاعنا هما slog year month و day. ensuite هاد لا فونكسيون غادي ترجع لينا une requête vers template نتاع الفيو نتاعنا اللي سميتها هي postdetail.html avec le context object اللي هو post. فوالا شنو خصنا نديرو دابا؟ غادي نمشيو لي تومبليت نتاعنا وناجوتيو تومبليت جديده اللي غادي نسميوها postdetail.html. والكود HTML اللي غادي نديروه فيها هو غيكون نفسو ديال لو فيشي content.html. فوالا كوبي كولي وهنا الكونتكست اوبجيكت نتاعنا غادي يكون بلوتو بوست سون اس يعني غادي يكون غير بوست واحد.
فوالا نرجعو هنايا ونبدلو بروجيكت ببوست. فوالا ensuite هنا البوست عنده تيتر، عنده ريزومي، عنده كونتوني، عنده لوتور نتاعو. فوالا بوست بوين اوتور. فوالا هنا غادي نديرو بوست بوين بابليش. فوالا لو تومبليت نتاع الفيو نتاعنا بوست ديتاي. دابا نرجعو للفيشي urls.py ونزيدو l'URL نتاع الفيو نتاعنا اللي غادي تكون هي post slash l'URL غادي يكون فيه slog، غادي يكون فيه year، غادي يكون فيه month. دونك كيكون ان URL personnalisé pour chaque post وغادي يكون unique pour chaque post. فوالا day لا فيو نتاعنا هي post détail وغادي نعطيوه الاسم post détail. فوالا نرجعو النافيغاتور، اكتواليزيو لاباج نتاعنا، نكليكيو على ريد مور. فوالا كيتافيشا ولكن عندنا لو ليان راه مافيشي مزيان ولكن هنا كاين بروبليم. فوالا كاين بروبليم على لي دوني. لا غادي نمشيو نشوفو منين جا هاد البروبليم هذا. فوالا بوست ديتاي بوان html وهنا سي بلوتو بوست افيك بي مينيسكول. فوالا كونتكست اوبجيكت نتاعنا بوست افيك بي مينيسكول. فوالا نبدلوها. فوالا اوريجيستري نرجعو ناكتواليزيو لاباج. فوالا كتلاحظوا هنايا كيتافيشا لنا لو تيتر ليماج لوتور ولا دات دو بوبليكاسيون. تري بيان. فوالا شنو غادي ندير هنا، غادي نمشيو غادي نحيد الريزومي من لو ديتاي نتاع البوست، حيت الريزومي غادي نديروها غير في لافيشاج ديال لي بوست. فوالا شنو خصنا نديرو دابا؟ خصنا نزيدو لا فونكسيوناليتي دو باجيناسيون لاباج فوروم نتاع البلوغ نتاعنا. غادي نرجعو للفيشي views.py ونمشيو لا فونكسيون فوروم. اذا في حالة اون فيو بازي سور اون فونكسيون باش نزيدو لها لا باجيناسيون شنو كنديرو؟ كنزيدو واحد لاتريبي اللي سميتو باجيناتور اللي هو اون انستونس ديال لا كلاس باجيناتور. هاد لا كلاس غادي ياخد كوم ارغيومون لو موديل اللي كنخدمو عليه و لو نومبر دوبجي اللي بغينا نديرو في شاك باج. ensuite l'attribut page ou l'attribut post page اللي هو الكونتكست اوبجيكت نتاعنا avec
la fonctionnalité de pagination. Voilà, ensuite la fonction غادي ترجع لينا une requête le template نتاعنا avec le context object post page. دونك شنو خصنا دابا نديرو؟ غادي نرجعو التمبليت post list.html وخصنا ناجوتيو الكود html باش نافيشيو لي باج باش نمكنو ليوتيليزاتور ينافيغي اونتر لي باج نتاع الفيو نتاعنا. دونك لو كود html غادي يكون تقريبا كيشبه الكود html اللي درنا التمبليت بازي سور ليست فيو avec quelques différences. الفرق غادي يكون في لو نون ديال الكونتكست اوبجيكت اللي كنخدموا عليها. دونك في الحاله نتاع هاد الفي بازي سور اون فونكسيون لو كود HTML غادي يكون هو هذا. ولكن هنايا الكونتكست اوبجيكت نتاعنا غادي يكون هو بوست. فوالا الباج نتاعنا الا عندها باج قبل منها اش نافيشيو ensuite نافيشيو لو نومبر دو باج ensuite الا عندها باج من بعد منها شنو نافيشي. نرجعو النافيغاتور ونأكتواليزيو. فوالا هنا عندنا ان بروبليم. فوالا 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 توجور ان بروبليم ديسباس. نرجعو للفيشي views.py. فوالا نديرو لهم كاملين بحال هكا باش نتهناو من هاد البروبليم ديال ليسباس. فوالا نرجعو للتيرمينال. فوالا سا مارش. نديرو اكتواليزي. فوالا عندنا توجور paginateur is not defined. فوالا خصنا نامبورتيو paginateur من جانجو. فوالا اكتوالي. فوالا كتلاحظوا سا مارش. فوالا باج 1 اوف 1. غادي نمشيو لا باج دادمينستراسيون وناجوتيو واحد البوست جديد. فوالا نرجعو ناكتواليزيو لا باج. فوالا كتلاحظوا باج 1 اوف 2 نيكست لاست. فوالا نكليكيو على ليست لي بير ليان. فوالا كتلاحظوا بلي سا مارش تري بيان. نرجعو هنا البوست الزوج اللي اجوتينا ونديرو ليه هاد المره درافت. فوالا اكتواليزيو كتلاحظوا بانه ما بقاش. فوالا عندنا غير اون باج وحده فيها البوست الاول. فوالا نرجعو نديرو له بابليش سيف. فوالا اكتواليزيو لا باج. اوكي سا مارش. فوالا الا كليكينا على ريد مور هنايا الباج بيرسوناليزي بوغ لو بوست نتاعنا. كلوز بوست هنا غادي نحيدها. غادي نمشي لهنا وغادي نحيدها. نمشيو للفيشي بوست ديتاي. غادي نحيد هاد لي لين هادو. غادي ندير نفس الشيء الكونتنت لو ديتاي ديال البروجي نتاعنا وبيان لي بورتفوليو. فوالا
actualiser ça marche. Voilà les portfolios نتاعنا. Voilà. Voilà. فوالا نمشيو حتى لهنا ونحيدو ريزومي من هنايا ما نحتاجولهاش باغ اكزومبل. فوالا ناكتواليزيو. فوالا نخليو غير الكونتوني. هنا غادي نمشي لفيشي بوست ديتاي وغادي نجي اجوتيلو هاد ليلين هادو ماست هيد. ندير بلوتو هنايا لو تيتر نتاع البوست نتاعي. ندير كوبي لهاد ليلين هادو وغادي ندير نفس الشيء للفيشي content.html. فوالا مي هنايا بلوتو نيم بروجيكت نيم لي بورتفوليو نتاعنا. فوالا نرجعو لاباج اكتواليزيو. فوالا لا سي بلوتو كول ماتنون لافيشاج نتاع لو ديتاي نتاع البوست نتاعنا ولا نتاع البورتفوليو نتاعنا. فوالا شنو غادي ندير دابا هنايا؟ غادي نمشي لهاد البود كود اش تي ام ال تاع الباجيناسيون وغادي نهزو. شنو غادي ندير؟ غادي نكري فيشي جديد فوالا ونحط فيه هاد الكود اش تي ام ال. ensuite غادي نسميه باجيناسيون اندرسكور 1. هنايا جوست بور لورغانيزاسيون لا ليزيبيليتي نتاع البروغرام نتاعنا. فوالا ensuite نمشي نستعمل لا باليز دو تومبليت include. فوالا blogs slash pagination underscore 2 with page égale post. le variable page غياخد post. اوكي وهنايا غادي نبدلو posts بباج. باش علاش درت هكا؟ باش نقدروا نستعملوا هاد الفيشي باجيناسيون جوج لكاع لي فيو لي بازي سور اون فونكسيون. اوكي فوالا c'est une façon d'optimiser le code HTML نتاعنا. فوالا فيشي template pagination 2 كتاخد كوم ارغيومون الكونتكست اوبجيكت اللي غادي نخدمو عليه. فوالا هنا خصنا .html نمشيو نديرو actualiser la page. فوالا هنا كاين شي مشكل. فوالا هنا نسينا. فوالا فوالا صافيش كوريكتومون ما كاين حتى مشكل. فوالا هنايا جوست غادي نبدل السميه الباجيناسيون الفيشي باجيناسيون غادي نديرو نسميه باجيناسيون 1 وغادي نرجع الفيشي project list.html وندير هنا 1. اوكي دونك هذا تومبليت ديال الباجيناسيون ديال لي فيو اللي بازي على ليست فيو. فوالا نمشيو ناكتواليزيو. فوالا سا مارش تري بيان ما كاين حتى مشكل.
فوالا وصلنا للنهاية ديال هاد التوتوريال. نتمنى يكون يعجبكم واستفدتوا منه. شنو غادي نديرو في لي توتوريال الجايين؟ باغ اكزومبل في لاباج فوروم تاعنا غادي ناجوتي واحد الشون دو ريشيرش باش نقلبو على ان بوست بارتيكولي وسط لي بوست نتاعنا، ou bien ناجوتيو دي شون دو كومونتير باش نخليو لي زوتيليزاتور يكومونتيو على لي بوست نتاعنا. شكرا على تتبعكم والى اللقاء.